اكبر مبلغ مسكته كان كام؟ انا في العيد. في العيد؟ في انا انت بتمسكه امتى؟ انا في العيد 50 علي صوتك. ماما صوتي كده. تيجي كده؟ ليه؟ طب علي صوتك شويه يا يوسف. طب ما انا معلي كده. انت كده معلي؟ اه علي كمان. على كمان ازاي؟ ما اعرفش، علي وخلاص. اه اكبر مبلغ مسكته كان كام؟ 55 كده. 50 55 جنيه يعني. وجبت بيهم ايه؟ مرجحت ورحت الحسري وفسحت كده. بال 50 جنيه؟ 55 كده. 55 اكبر مبلغ صرفته واتقهرت عليه. مثلا 55 500 كده. ال 55 هم ال ما 55 جنيه دول؟ معرفش هم ما فين. انت على طول 55 جنيه؟ مفيش مره 10 15؟ ماشي. امشيها 10. و15 كده. هو انا يا ابني بجلدك؟ خلاص مالولك. لو انت معاك مبلغ وحد محتاجه يا يوسف، تسلفه ولا تقول يلا نفسي؟ سلفه. تسلفه عادي، يعني ممكن تسلف غيرك عادي. طب كويس، يعني انت بتسلف ما بتقولش لا، مش بخيل يعني. انت بلعت لسانك يا يوسف؟ انت بتاخد مصروف كام؟ اي حاجه. بتاخد كام؟ يعني ايه اي حاجه؟ اكيد بتاخد رقم. بتاخد كام؟ ما اعرفش خلاص. ويا خالته دي كمان. امك ولا رحاب يا طه؟ امك ولا رحاب؟ امي. يعني بتحب امك اكتر من رحاب؟ اه انا رحاب. بحب الحاجه. بعد ايه يا طه؟